مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو سأتحدث عن الأوضاع في إثيوبيا من حيث توقفت الحملة العسكرية في أثيوبيا. تعلمون أن آبي أحمد أعلن أن الحرب قد انتهت ووصل إلى أهدافه من خلال دخول الجيش الأثيوبي إلى العاصمة مقلة، عاصمة إقليم تجراي. لكن برأيي وبرأي الكثير من المتابعين أن هذه الحرب لم تنتهي بعد، لأن الخلاف بدل ما كان خلافا سياسيا عسكريا الآن تحول إلى خلاف عرقي إثني للأسف الشديد، لأن آبي أحمد حاول أن يجيش كل المكونات الأثيوبية ضد التجراي، ضد مكونة التجراي. والتجراي طبعا بحكم أنهم حكموا إثيوبيا لفترات طويلة، الآن هم بصدد إزالة هذه أو بقايا حكم التجراي. آبي أحمد له رؤية جديدة. الرؤية تتمثل في أنه لا بد من أن يكون هناك نظام مركزي قوي يفرض سلطته على كل الأقاليم الأثيوبية، لأن العقل السياسي الجديد الذي أتى به آبي أحمد أو الساند لآبي أحمد يعتقد أن الحكومة المركزية القوية هي من ستساهم في تقوية اللحمة الوطنية الإثيوبية وتوحيد الشعب الأثيوبي تحت مظلة سياسية قوية، لأنهم يعتقدون أن النظام القائم الآن هو نظام مشوه، وهناك تناقض في داخله، وخصوصا أن القوى المحلية الداخلية تحاول أن تفرض سلطتها في أقاليمها دون أن ترجع للسلطة. لذلك آبي أحمد قرر بأن يبدأ بحلقة التجراي باعتبارها الحلقة الأقوى لغرض إزالة هذه الدولة، أو لغرض إزالة النظام الإثنو-فيدرالي والإتيان بنظام جديد. لذلك هو أسس حزب سماه حزب الازدهار، يعني حزب التنمية والازدهار، بغرض أن يجمع الشعب الأثيوبي على مشروع نهضوي ويحاول أن يحقق التنمية بشكل متوازن في كل أثيوبيا. ولكن هذه المسألة آبي يبدو أنه لم يدرك مخاطر هذه الحملة أو مخاطر هذه الفكرة. هذه الفكرة ستصطدم بمطالب الشعوب أو الإثنيات الأثيوبية، وخصوصا أن التجراي يعتقدون أن النظام الأصلح لحكم أثيوبيا هو أن يكون هناك نظام فيدرالي يمثل كل المكونات الإثيوبية. ولكن آبي أحمد يعتقد أن هذا يشكل خطر على وحدة وسلامة إثيوبيا. في الحقيقة أنا كمتابع أعتبر رؤية آبي أحمد هي محقة نوعا ما، ولكن أختلف معه في أسلوبه في إدارة هذه الخلافات. لغرض تحقيق هذه الرؤية، رؤية النظام الرئاسي القوي، يحتاج منه أن يتأنى في تطبيق هذه المسألة بصورة سلمية، لأن الشعب الأثيوبي حكم لفترات طويلة بنظام اسمه فيدرالي، وكل القوميات هي شبه راضية، بس كان هناك اعتراض، يعني الأورومو والأمهرة كان لهم اعتراض على حكم الأقلية، حكم أقلية التجراي على الدولة الأثيوبية، لأنهم كانوا ينظرون بأنه القرارات أو المواقع السيادية والعسكرية والمخابراتية والشرطية هي بيد التجراي. فلذلك هم يحاولوا كان من الأجدر أن يقوموا بإحلال النظام بصورة تدريجية. بداية لابد من أن يزيلوا الدولة أو النظام الذي أسسته مجموعة التجراي، ولكن كان ذلك يكون بالتدرج بدلا من أن يكون هناك فرض لهذه الرؤية بقوة، لأنه سيثير حفيظة المكونات الأخرى، وخصوصا أن مكون الأرومو شرطه الوحيد هو أن يكون هناك نظام اسمه فيدرالي. وهذا ما سيجعلنا نستشرف حلقة الصراع الأخرى أو أطراف الصراع الأخرى في إثيوبيا. بعد التجراي من المؤكد سيكون هناك حالة من الامتعاض وحالة من الانزعاج من حكم آبي أحمد، وبذلك تدخل إثيوبيا حالة صراع جديدة.
والأمهرة أو الأورومو هم قوة لا يستهان بها، وخصوصا أنهم يعتبرون أو يشكلون ما يقارب 38% من المجتمع الأثيوبي، ولهم تنظيمات سياسية بجانب تنظيمات عسكرية متمرسة في عملية حروب العصابات. لذلك الجيش الأثيوبي في حال قضى على التجراي، والتجراي ما أعتقد أنه سيقضي عليهم من خلال سيطرته على المدن الرئيسية والعاصمة مقلة، لأنهم الآن بدأوا أن يخوضوا المعارك أو يخوضوا حرب العصابات لغرض الاستنزاف ولغرض إضعاف حكومة أبي أحمد. نفس الشيء مجموعة الأورومو، هي هناك بعض المكونات المسلحة الأورومية تنشط في الغابات التي هي بالحدود الكينية الأثيوبية، وأحيانا كانت تقوم باستهدافات لمواقع الجيش الأثيوبي. في حال فتحت الجيش الأثيوبي جبهات في عدة موقع، من المؤكد الجيش الأثيوبي سيحصل له حالة من الإنهاك. فلذلك لابد من أن يعي أبي أحمد مخاطر هذا المشروع. ولذلك الأوضاع في إثيوبيا تسير على النحو التالي: نعم، كان هناك مشروع أو عدو خارجي يحاول أن يجيشه أبي أحمد ضده، وكان هو مشروع سد النهضة. وفكرة سد النهضة كانت هي فكرة وحدة الشعب الأثيوبي، ولكن الآن توقف سد النهضة بسبب الصراعات الدائرة في الدولة، وتوقف بعض المشروعات الاستثمارية بسبب الحرب. بجانب ذلك الأضرار التي وقعت على البنية التحتية في إقليم تجراي من المؤكد سيجعل فكرة أبي أحمد يعني مشكوك في منطقيتها وفي واقعيتها، لأنه أبي أحمد أتى بمشروع إصلاحي مسالم. الآن تبدل حال أبي أحمد من خلال التحالف مع قوة خارجية كإريتريا ضد الشعوب الأثيوبية. فبالتالي الآن ستدخل إثيوبيا حالة من التأزمات وحالة من التشنجات. لذلك أبي أحمد لابد من أن يعي خطر هذا المشروع، ولا بد من أن يبدأ بتطبيق رؤية جديدة لا يعول فيها على الدعم الخارجي الذي يأتيه من القوى الغربية والقوى الإقليمية التي تحاول التنفذ في إثيوبيا. قبل أن أختم الفيديو لابد من أجيب على سؤال: ما دور القوى الخارجية؟ لأنه سئلت هذا السؤال كذا مرة. القوى الخارجية، برأيي أن الخلاف هو داخلي بحت. هناك خلاف حول طريقة إدارة البلاد بين أبي أحمد ومجموعة التجراي. كما قلت لكم أن أبي أحمد أتى برؤية النظام الرئاسي الجديد يفرض سلطته على كل الأطراف الإثيوبية أو كل الأقاليم الإثيوبية، ورؤية أخرى هي لدى التجراي وبعض المكونات الإثيوبية بما فيها الأورومو والأمهر والبنيشنغول، هذول والصوماليين كذلك والعفار، كلهم يعتقدون بأنه لابد من أن تحكم إثيوبيا فيدراليا. ولكن أبي أحمد ما عنده مشكلة مع مسألة الفيدرالية، لكن مع الفيدرالية الإثنية هو عنده إشكال. أن لاحظ بأن التجراي تمادوا في مسألة الاستقلالية من المركز، لذلك يحاول أن يفرض سلطته عليهم ويفرض سلطة المركز بغرض توحيد إثيوبيا. فلهذا هو قرر يعني هذا الحرب اسماها بأنها حرب إنفاذ القانون، حرب فرض السلطة على فرض النظام الدستوري. ولكن هذا طبعا ليس هناك مسوغات أخرى، بالرغم من أن بعض الأمهرة استغلوها لغرض تحقيق بعض المآرب اللي خاصة بهم في مسألة السيطرة على مناطق كانت هي كانت يعتقدون بأنها مناطق راجعة لهم، الحمرة، وهذه المناطق يعتبرون بأن هذه المناطق هي أمحرية أو أمهرية. لذلك يحاولوا أن يفرضوا سلطتهم عليه، لكن لذلك هم لم يتقدموا أكثر من النقاط التي سيطروا عليها. فالخلاف هو سياسي. القوى الخارجية، هناك قوة مستفيدة من هذا الصراع، وفي مقدمة هذه القوة تأتي إريتريا لأنها كانت على خلاف مع نظام التجراي، وقضية إضعاف التجراي هي مصلحة وطنية لنظام أسياس أفورقي. وأبي خدم أبي أحمد في مسألة الضغط على التجراي من جهة الشمال، وكذلك كان هناك حالة من التخاذل بين الزعيمين، لأنه أبي أحمد أيضا حس بخطر التجراي وهم هددوه. يعني مسألة محاولة الاغتيال التي تعرض لها أبي أحمد كانت قد دبرتها مجموعة التجراي حسب تصريحات أو معلومات مخابراتية.
فحاصل القول أن القوة، يعني طبعا هناك أيضا قوة ثانية مستفيدة من هذا الصراع في هذه القوة، يعني من قائمة هذه الدول أيضا مصر. مصر تعتبر بأن تأزم إثيوبيا يخدم مصالحها الاستراتيجية على المدى البعيد، وخصوصا أن إثيوبيا بدأت تنهض وتستغل مواردها وتستغل بعض الدعم الخارجي. يعني هي طبعا اثيوبيا قامت باقامه المشروعات الوطنيه من خلال استغلال مقدراتها الذاتيه، ولكن وطبعا حيد دول كثيره خارجيه. يعني المصريين حاولوا ان يبعدوهم من الاستثمار في اثيوبيا، ولكن الان الموارد الشحيحه الاثيوبيه بدات تهدر في مساله الصراعات الداخليه. فبالتالي مصر تستفيد من قضيه تأزم اثيوبيا من الداخل واهدار مواردها وبعثره مواردها في حروب عبثيه لغرض توطيد نظام اركان ابي احمد. وكذلك هناك فائده اخرى، مصر كانت تعاني من تشتت القرار الاثيوبي. هناك قرار تصدره الحكومه المركزيه وكانت تعترض عليه القوى المحليه، وخصوصا التجراي كانوا يرفضون اي قرار او اي خطوه ايجابيه تفهم بانها ايجابيه لصالح حلحله مساله سد النهضه. كانت التجراي ينتقدونها لغرض احراج حكومه ابي احمد. لذلك توحيد القرار الاثيوبي ربما يكون ايضا يعني تحت قياده موحده، ربما يخدم مصالح او مصالح مصر في المستقبل. هذا من جهه. هناك ايضا فائده تصب في مصلحه السودان. يعني السودان طبعا تعلمون ان كان هناك حاله من التوتر في الداخل السوداني، ولكن هذه الحاله الان بعد ان تازمت اوضاع اثيوبيا التفتت انظار السودانيين يعني الى الازمه الاثيوبيه، والتناقضات الداخليه والتوترات الداخليه في السودان بدات نلاحظ بانها بدات تخف. فالسودان اصبح عندهم منافع، لكن منافع تتخللها مضار. على سبيل المثال ربما هذا الصراع يضرب امن واستقرار السودان، لانه هناك بحكم ان الحدود كبيره بين البلدين ربما يكون هناك تسلل لبعض القوى المسلحه وتستغل الاراضي السودانيه لغرض مهاجمه الاطراف بعضها البعض. لكن السودان حريص في مساله قفل حدوده. بجانب ذلك هناك خطر اخر، يعني مساله تدفق اللاجئين في وضع اقتصادي مأزوم. هذا من المؤكد سيؤدي الى تأزم اوضاع السودان اللي هي اصلا مأزومه اقتصاديا. مآل هذا الصراع من المؤكد ابي احمد سيفرض سلطته على التجراي، على اقليم تجراي، ولكن لا يعني ذلك ان ابي احمد فرض سلطته واعلن حكمه على كل البلاد، لان قوة اخرى تنتظره حتى يتفرغ اليها. وفي حال فرغ من مهمة التجراي من المؤكد سيجابه الأورومو، وبذلك إثيوبيا ستدخل حلقة من التأزمات الداخلية، وهذا ما سيخدم أو هذا ما سيقلل هامش الحركة الإثيوبية في الخارج، وسيعرض إثيوبيا الانكشاف الاستراتيجي، لأن كل القوى المتربصة في إثيوبيا ستدخل في الداخل الإثيوبي. وهذا ما وجدت بيانه لكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر. لا تنسوا التعليق والشير والمشاركة في القناة.